السلام عليكم، ان شاء الله راكم كامل بخير. اليوم عندنا فيديو جديد. اليوم 13 جويلية، l'anniversaire تاعي. هاي يقولوا لي عيد ميلاد سعيد، كل عام وانت بخير. معاي صحيبي حمزة قنز، انيس ولد عمي les hommes يا ونينا هيا اللي تصورنا. لازم نديرو بكم ديك جولة خفيفة ان شاء الله، بلايص شعسكي كدا وكدا، ان شاء الله تعجبكم. وحاجه خلاف نقول لكم شكرا على les messages اللي وصلوني كامل، شكرا شكرا بزاف. وما تنساوش الاشتراك بالقناة، تفعيل الجرس ليصلكم كل جديد، like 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 خليها شانينا. ولا عندكم نخليكم مع الفيديو اللي درناه في الدار تاع l'anniversaire، سمع حاجة خفيفة برك ان شاء الله، ان شاء الله تعجبكم. ومورا هادي ندير لكم شوية جولة في سكيكدا خفيفة ان شاء الله. هيا كملوا الفيديو وتبعونا. vlog ليا، سما حبيت نقسم معاكم فرحه تاع عيد ميلاد تاعي وجوله خفيفة في سكيكدا. ان شاء الله والله ماذا بينا العام هذا شبيبة سكيكدا تطلع nationale 1، او نستناو في القرار قال لك le 15. ان شاء الله يا ربي بركة يطلعوا شبيبة سكيكدا. وان شاء الله تكونوا نتوما عجبكم الفيديو، واللي عجب ربي يعيشكم بارطاجيونا وعاونونا. وكنت متمني والله قلت في l'anniversaire تاعي نوصل 1000 مشترك abonnés، بس ما كنتش ربي ما وصلت لهاش، راني عاد 700. ان شاء الله زيدوا دعمونا برك نوصلوا ونفعلوا القناة، وكاين غير جديد ان شاء الله، des vlogs خلاف جدد و des entraînements. نخليكم درك مع شوية لقطات وسط المدينة وكدا حوايج ان شاء الله مليح. ومرحبا بكم في سكيكدا، اي واحد مرحبا بك في سكيكدا، سكيكدا للناس الكل، وتعجبكم على بالي تعجبكم فيها بلايص بزاف بزاف مليح. ولا بغى les prix تاع قولوا تجي في l'hôtel ولا الديار ولا على الكيف هكذا. وتهلا وان ربي يعيشكم في ال partage والاعجاب. هاي نخليكم مع les vidéos وتمتعوا شوية بالمناظر. رانا في la place هنا وسط المدينة تاع سكيكدا. حمزة oui photographe اللي يحتاج صور ولا عراس ولا اتصل بحمزة تشيبو. هذا كانيس وهاي نينا يعقب les vidéos. هاي نينا زاد اللي يحتاج خطبة ولا حاجة تاع نساء يتصورك ما قاعد تمشي. رانا في النزل البلدي. هاي هنايا عقدوا. هاي مبروك عليكم كامل، راه يعقد، مبروك عليه العقوبة اللي مازالوا. هم يصوروا، اني يصور، اني يصور، حمزة يعلم فيهم الشيخ. ونينا واني. مع فيديوهات خليط. السلام عليكم، رانا وصلنا الى نهاية الفيديو. ان شاء الله كون الفيديو عجبكم وكملتيوه للاخير. درت بكم جولة خفيفة في سكيكدا، شفت لكم مناطق شوية كدا، البلايص الملاح وكذا. شارك معايا الفيديو راه شي حمزة، خلينا في سطوره مريح ومشكور، واللي يحتاج فوتوغراف باش يصوروا في العراس ولا راه موجود. اي واحد يبعث لي برك في الخاص نعطي له ال numéro تاعو. ومعي ولد عمي انيس les hommes، شكرا بزاف، هو معاوني ديما ي partager لي في les vidéos قاوي بزاف. ونينا هاي الهين هي الفوتوغرافات تاعي، نهار كامل يتصور فيا، دير هكذا ونقص هكذا، ربي يحفظها ان شاء الله. وشكرا على les messages اللي بعثتيو لي، والله شكرا بزاف بزاف، قريتهم ورجعتهم كامل، فكرتيوني في l'anniversaire تاعي، نقول لكم شكرا شكرا بزاف. ومازال des vidéos خلاف مليح، وعلى بالي اليوم جاتكم جديدة، نهار كامل حنا في ال sport، قلنا نبدلو شوية، نعطيوكم ندير لكم vlog زعما شوية على l'anniversaire تاعي، شوية في الليل كدا على سكيكدا باش ندوركم، وان شاء الله يكون نال اعجابكم. واش غنقول لكم، ما تنساوش الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. والان وصلنا الى نهاية الفيديو، نقول لكم السلام عليكم، ملتقانا في فيديو اخر. السلام عليكم.